بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يغفر الذنوب ويقبل التوبة، والصلاة والسلام على النبي الأمي التواب الأواب الحفيظ وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال في موضع آخر: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. رئيس الاحتفال المؤخر وأساتذة الأعزة وزملائي في الدروس والذين حضروا في هذا المجلس، إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية سهلة حول موضوع التوبة، فأرجو منكم جميعا أن يلتفتوا إليه وشجعوني على عمل هذا. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان وخلق الجنة والنار وخلق كل شيء زوجين، فوعد الله تبارك وتعالى هذا الإنسان إلى العالم لأن يمتحنه كما ذكر في التنزيل العزيز. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. فقد أمر ببعض الأمور بالقيام بها ونهى عن بعضها للاحتراز عنها. إنه أمر بالصلاة والزكاة والحج والصيام وما إلى ذلك من شتى الأمور، ونهى عن الكفر بالله والشرك وعقوق الوالدين والزنا والكذب وشرب الخمر والغيبة والبهتان والنميمة وغير ذلك من الأمور الأخرى. أيها المسلمون، عندما يتمثل الإنسان بهذه الأمور الإلهية ويقوم بواجباته ويؤدي وظيفته فيسر الرحمن ويدخله في فسيح جناته. وعندما يعرض الإنسان عن الله تعالى وطاعته وعبادته ويرتكب الذنوب والمعاصي والزنا وشرب الخمر فينزل الله تعالى سخطه عليه ويدخله في النار التي تطلع على الأفئدة. أيها الإخوة، قد آمنا بالله وبالأنبياء والملائكة والكتب المنزلة والقدر خيره وشره، فيبائن لنا ألا نغترف الذنوب والمآثم وألا نميل الترك إلى الكفر والشرك والوثنية والفسق والزنا وشرب الخمر. أيها الإخوان، يجب علينا أن نتوب من هذه الذنوب المردية والمعاصي الهالكة الحالكة، لأن الله تبارك وتعالى في كتابه الباقي القرآن الكريم بصيغة الأمر: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا يصرح بهذه الحقيقة في حديثه بأنه يقول: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ونقل عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله إني لأستغفرن الله وأتوب إليه اليوم أكثر من 70 مرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المسلمون، إن النبي صلى الله عليه وسلم يتوب كل يوم أكثر من 70 مرة، مع أنه غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فما بال هؤلاء الرجال الذين يذنبون كل يوم وليلة أكثر من 70 مرة؟ إننا نذنب مرات ومرات في يوم واحد ولكن لا نميل إلى الله. إننا نرتكب الكبائر ولكن لا ننقطع إلى الرحمن الذي يفرح عندما يتوب العبد أشد فرحا، ويسر عندما ينصرف العبد إليه غاية السرور. أيها الأحبة، ألا نعلم أن الله تبارك وتعالى يمسك يده في الليل ليتوب العبد الذي أذنب في النهار، ويمسك يده في النهار ليتوب العبد الذي أذنب
وهذا العمل عمل قبول التوبة يجري ويستمر حتى مطلع الشمس من مغربها، كما أوضح النبي الجليل صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف. هذه من عنايات الرب الكريم ورحمة الرحمن الرحيم الذي يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. هو يريد أن يدخل كل من أناب إليه في الجنة والرضوان، ويدخل في جنات عرضها السماوات والأرض. يا أيها المسلمون، توبوا إلى الله، سارعوا إلى المغفرة، سارعوا إلى الرحمن الرحيم الذي يقول في القرآن: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. في التوبة نجاح، وفي النجاح رضوان من الله. وبذا أختتم حديثي هذا، وما علينا إلا البلاغ.